السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معكم مسير مكتبة الغزواني محامد مراكش، ممثل رابطة الكتبيين بالمغرب اللي كيرأسها السي حسن المعتصم. كنشكره من هذا المنبر على الدور اللي كيقوم به. ان شاء الله بما اننا مقبلين على الدخول المدرسي 2025-2026، كنلاحظوا بعض المتطفلين على مهنة الكتاب اللي كيتلاعبوا بمشاعر المواطنين وكيقوموا بترويج تخفيضات بالنسبة للكتب، يعني واحد اشارات اللي وهمية لا اساس لها من الصحة. هاد الاشخاص كيخدموا بواحد الطريقة اللي هي يعني اش غادي نقول لكم واضحة بالنسبة للمواطنين. كيقوموا ب يعني تخفيضات ديال 20 حتى تصل 20%، 10%، وهذا راه عارفينه، يعني كيعرفوه الناس بزاف، ويعني تيمشيو بالنسبة لواحد المنتوج. باش نوصل الفكرة ونشرح التفاصيل كي تمشي، تي واحد المنتوج راه تيكون واحد الثمن، تيزيدوا من القيمة ديالو، تيرفعوا باش يطيحوا في ديك في الثمن اللي تيبيع به اي مكتبي. وهذا الشيء هذا راه يعني ولا وكيرجع لواحد، تيرجع لبعض المدارس اللي تديري جهة مع واحد، تديري جهة مع مكتبه مثلا. يعني هاد المسائل هادي راه حنا تنستنكروا بها، وماشي ما تتخدمش الصالح ديال الكتبي اللي هو تيعرف المصلحة ديال الناس فين كاينه. يعني تيبيع الثمن اللي كتعطيه الشركة هو باش كيبيع، ما تيزيدش عليه. اول حاجة بالنسبة la fourniture، fourniture راه ما تيزيدش فيها كذلك، تيبيع بالثمن اللي هو محدد يعني بالنسبة لجميع الكتبيين. وتنتمناو ان شاء الله يكون خير من هاد سميتو، من هاد المنبر هذا.